السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي فنون الطبخ والجمال. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي كاع المغاربه كيبغيوها، ديال الدجاج مبخر وفي نفس الوقت كندخلوه للفران على الطريقه المغربيه وبالضبط الطريقه الفاسيه. نتمنى من الله انه يعجبكم ونتمنى من الله انكم تجربوه باش غادي تشوفوا المذاق ديالو وغادي تعرفوا الفرق بين الطريقه الفاسيه والطرق الاخرى. نبداو على بركه الله. المهم بالنسبه للدجاج اللي بغا كل واحد على حسب الكميه ديالو اللي بغا يديرها، وحده جوج ثلاثه، داكشي علاش كل واحد حر في المقاس ديالو. المهم كناخذوا الدجاج، كنحتاجوا الملح ملعقه كبيره ولكن كنديروا على حسب القياس ديالنا. كنحتاجوا الفلفل الاحمر، الخرقوم، سكينجبير، الفلفل الاسود والكمون. كنحتاجوا الهريسه. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هي الهريسه الحار كيكون عندنا الحار الفلفل الحار كنطحنوه وكيعطينا الهريسه الخضراء والهريسه الحمراء. كنحتاجوا فصوص ديال الثوم بزيت شي شويه باش ما كتجيش، حيتاش الدجاج كيحتاج الثوم بالنسبه للحشوه ديالنا وبالنسبه باش نشرملو الدجاج. كنحتاجوا حامضه مصيره، كنحتاجوا المعدنوس، كنحتاجوا الزيتون مقطع، كنحتاجوا الكبادي ديال الدجاج اللي انا ديجا سلقتهم بالماء والحامض باش ما كتبقاش فيهم ديك الريحه ديال الدجاج مجهده. كنحتاجوا السكينجبير الاخضر بما اللي كيعرفوا بالزنجبيل ولا السكينجبير الاخضر. كنحتاجوا ضماط البنه، كنحتاجوا الشعريه ديال الشينوا، كنحتاجوا اناء فاش، كنحتاجوا الزيت النباتي، كنحتاجوا زيت الزيتون. هاد المكونات كامله غادي نبداو باول حاجه، غادي نبداو باش نشرملو الدجاج هو الاول ومن موراها عاد نصوبوا الحشوه على بركه الله. كناخذوا القزبر هو الاول كنقطعوه، انا غادي نطحنو غير باش يتطحن ليا مزيان، خاصني ضروري نقطعو. بعد ديالنا من القزبر قطعناه غادي ناخذوا هاد الطحانه، غادي نضع فيها القزبر ديالي المعدنوس، المعدنوس. موراها كناخذ هاد الفصوص حتى هما كنقطعهم عاد باش حتى هما نطحنهم مع المعدنوس. كناخذوا السكينجبير ديالنا حتى هو كنقطعوه بنفس الطريقه ديال الثوم. كنضيفوا الثوم ديالنا والزنجبيل الاخضر على المعدنوس، وكنطحنوهم. انتهاء ديالنا من كما كتشوفوا كيفاش خرج لينا. كناخذوا الاناء هذا فاش غادي نشرملو الدجاج. وبالنسبه لهذا القزبر لهذا المعدنوس لهذا المعدنوس كنقسموه على جوج نصف باش غادي نشرمل الدجاج ديالي، والنصف الاخر باش غادي نصوبوا للشعريه، حيتاش هذا كنزيد معاه الماء وديال الشعريه ما كنزيدوش معاه الماء. كناخذوا التوابل ديالنا كنضيفوها كامله على داكشي. كناخذوا الهريسه معلقه صغيره ديال الحمراء والخضراء، وبالنسبه اللي ما متوفرينش عنده بجوج يقدر يدير غير وحده فيهم. والنصف الاخر كنخليوه للشعريه، كنضيفو حتى هو للشعريه. كناخذوا الزيت النباتي القليل منها باش الشرموله كتلصق لنا على الدجاج ديالنا. كناخذوا زيت الزيتون حتى هي قليل منها.
كناخدو الملح ملعقه صغيره ونصف ديال الملح، كنخلطو هادشي مزيان. كنضيفو القليل من الماء، قليل باش كنحركو هادشي مزيان. كنضيفو الماء حتى حيت باش تخفف لنا، باش يتشرمل لنا الدجاج ديالنا مزيان. هانتوما شوفوا كيفاش رجعت الشرموله ديالي. باش غنشرمل الدجاج كناخذوا كسعه نحطوها باش نشرملو الدجاج مزيان. عفوا ناخذ الدجاجات ديالنا اللي انا باش نعطيكم واحد الطريقه ديال الدجاج. انا الدجاج ديالي كناخذو قبل بنهار، كندير له الحامض وكندير له الملحه وكنغسلو مزيان، كنرقدو فيه. كاين اللي ما كيبغيش يرقدو كيصوبو هكاك. انا هذه طريقتي باش كيجي الدجاج هشيش وما كيجيش قاصح وكيجي في المذاق ديالو لذيذ. كناخذ الدجاجه ديالنا كنوضع شرموله لداخل وعلى برا. كنحاول نحشي الشرموله مع الجناب ديال الدجاج مزيان لداخل مزيان مع الجناب باش كتدخل فيه شرموله مزيان هكذا بين الجلده ديال الصدر ديالو حتى هي. انا راني ديجا تقبه واحد التقيبه من الصدر ديالو تاكاه بالموس باش تدخل ليه الشرموله فيه مزيان. كنحاول نحشي الشرموله مزيان لداخل. كندهن الدجاجه مزيان كناخذ الدجاجه الثانيه كناخذ الدجاجه الثانيه حتى هي بنفس الطريقه. كنحاولوا نحشيو لها شرموله مع الجناب مزيان باش كتدخل فيها ديك الشرموله مزيان. كندهنوها من جميع الجوانب، ما نحاولوا نساو لها حتى شي جنيب. كندخلوا شرموله من هنايا باش كتدخل لها الصدر ديالها كما ذكرتكم بانه كنتكا واحد التكات بالموس باش ديك التكات كيحاولوا انهم يشربوا لنا شرموله. من بعد هادشي كنخليوهم ساعه المكانه، ساعه تدخل فيهم شرموله مزيان وحنايا نحضروا الشعريه ديالنا. الان خلينا الدجاج ديالنا يدخل فيه شرموله وغادي ندوزو لتحضير الحشوه ديال الدجاج اللي بالشعريه الصينيه. كما قلت لكم انا كنستعمل هذا النوع هذا ديال الارز، هذا ما كيلصقش ما كيتلصقش بعضياته، كيكون مزيان وكيكون مفرق يعني، وكتجي الجوده ديالو رائعه. وبالنسبه اللي ما عندوش متوفر ماشي مشكل، كل واحد كياخذ داكشي اللي باغي. كيكون عندنا الماء دايرينو ديجا كيغلي باش نديرو فيه الشعريه ديالنا. كندير فيه انا ضامات البنه ديال الدجاج باش كتجي الشعريه لذيذه. كندير فيه ملعقه صغيره ديال الملح، كندير فيه زيت الزيتون باش ما زيت النباتيه عفوا باش ما كتلصق لنا الشعريه ديالنا. انا غادي نصوب الكميه كامله حيت عندي 3 ديال الدجاجات. نتوما الا كنتو يعني ما عندكمش ناس بزاف ولا ما عندكمش بزاف يمكن لكم تصوبوا غير نصف الكميه لجوج دجاجات ولا ربع الكميه لدجاجه واحده. كناخذوها كنضربوها في الماء
صافي. عفوا على هاد الصوص ديال التخرشيش. كنخليوها 5 دقائق والماء كيغلي، ومن بعد كنطفيو عليها البوطه ونخليوها شي شويه ونصفيوها. بعد ما سلقات لنا الشعريه ديالنا صفيناها، ها نتوما كما كتشوفوا تصفات ما بقاش فيها الماء. غادي نخليوها تبرد شي شويه وغادي ندوزو باش نوريوكم الطريقه. هنايا كيف ما قلنا عندنا المعدنوس وراس بقليه وشفتوها، وزدت عليها الهريسه الخضراء والحمراء. كنزيد عليها نفس التوابل، نصف ملعقه من الحاجه، نفس التوابل اللي درتهم في الدجاج كنضيفهم عليها. الملح انا ديجا درتو هنايا، ودرت ضامه البنه حتى هي كتكون مالحه، لهذا غادي نضيف القليل ديال الملح باش ما يجينيش مالح، تقريبا نصف ملعقه صغيره ديال الملح. كنضيف القليل من زيت الزيتون. واللي بغى هاد الحشوه، اللي بغى يدير الكروفيت، اللي بغى يدير الشامبينيون، اللي بغى يدير كل واحد شنو ما بغى يضيف. كنحركوا هادشي مزيان، كنخليوه على جنب وكندوزو للحامض. كناخذوا الحامضه كنقسموها، كنحيد من هذيك العظومه ديالها حيت انا غادي نحتاج غير اللوب دابا، وبالنسبه للقشره ديالها غادي نخليها للتزيين. كناخذ الطحانه ديالي باش نطحنو مزيان. كناخذ ديك اللوب ديال الحامضه كنحاول نخويه، كناخذ اللوب ديال الحامضه كنحاول نخويه في الطحانه ديالي، ولا بان ليا شي عظم نحيدو. بعد ما خوينا الحامضه المسيره ديالنا هنايا طحناها، غادي نديرو داكشي على الحشوه ديالنا، وخلينا قلت لكم هذاك البراني ديالها تزين. كنضيفو الزيتون مقطع، ديك الكبيدات اللي قلت لكم قبيله انا سلقتهم كنقطعهم طريفات صغار حتى هما. كنضيفوا الكبد ديالنا على الحشوه ديالنا. بالنسبه لهذا الحامض اللي قلت لكم قطعت، ها هو منين كيبقى خاوي الوسط ديالو، ها هو هانتوما شوفوه. وهذا كنخليوه للتزيين. كناخذوا الحشوه ديالنا كنخلطوها مزيان مع بعضياتها، وغادي نقلبها في اناء واحد اخر باش نضيف عليها الشعريه وعاد نخلطها مزيان. كناخذ اناء كبير كنقلب كلشي هنايا. من الاحسن تكونوا كتخدموا بهاد السيباتشي هذه باش ما كتخلي حتى شي حاجه لاصقه. كنقلبوها مزيان كلشي هنايا، كنخليوها وكندوزو الشعريه ديالنا اللي خاصنا نقطعوها. هانتوما كما كتشوفوا فاش كتبرد كترجع على هذا الشكل هذا. هي راه مطلوقه غير كتكون شاده في بعضياتها وصافي. المهم كناخذوا على هذا الشكل هذا نقطعوها كامله. بعد ما قطعنا الشعريه ديالنا هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل صغيره، كنضيفوها على الحشوه ديالنا. انا هاد الاناء هذا ما غاديش يكفيني حيت فاش قطعتها تضاعف الحجم ديالها. ناخذ هذا الاناء كبير اللي غادي نقلب فيه كلشي باش تخلط ليا مزيان. غادي نزيد لكم هنا باش يبان كلشي. كما قلت لكم هذه راه مهمه جدا جدا
حيتاش ما كتخلي حتى شي حاجه. هانتوما كما كتشوفوا ما كتخلي لنا والو. وكنحركوا مزيان الشعريه ديالنا حتى كتدخل التوابل ديالنا كتدخل في الشعريه مزيان. هانتوما من الفوق لتحت من تحت للفوق. نتمنى من الله انكم تجربوا هذه الوصفه، بصح كتجي لذيذه بزاف وكتجي زوينه. اللي كان كيعجبو الحار يقدر يزيدها الحار، اللي كان كيعجبو الصوجا يقدر يزيدها لاصوص صوجا حتى هي كتجي بها زوينه. ديكشي على حسب كل واحد شنو كيبغي. طريقتي انا اللي كتعجبني هي هذه اللي اليوم جبت لكم، نتمنى من الله انها تعجبكم. بعد ما خلطت الحشوه ديالي مزيان غادي نحاول نرجع لهذا. ناخذ الدجاجات ديالي بعد ما كملوا ساعه ديال الشرموله دخلت فيهم مزيان. غادي نعمرهم، وانا كنعمرهم غادي ندير الماء يسخن باش غادي نديرهم يتبخروا. عفوا كناخذ الحشوه ديالي كنديرها لداخل وكنبرك عليها الداخل باش تعمر. كنحاول نبرك عليها الداخل. بالنسبه الى بقات لكم الحشوه تقدروا ديروها مع الجناب ديال الكسكاس فاش يكون الدجاج ديالكم كيتبخر، تقدروا ديروها مع الجناب. بهذه الطريقه هذه كناخذ الرجلين ديال الدجاج عفوا كنديرهم للداخل بهذه الطريقه. بعد ما عمرنا الدجاج ديالنا خلفنا لها رجليها بهذه الطريقه هذه هكذا. كناخذوا عود ديال الاسنان كنحاولوا نشدوها مزيان نجمعوها بديك العويدات ديال الاسنان بهذه الطريقه. وكناخذوا الجناح ديالها حتى هما كنحاولوا ندخلوا فيهم الكردو هكذا باش يجيو مجموعين، وكنحطوها ندوزو للدجاجه المواليه حتى هي بنفس الطريقه كنعمروها مزيان. وكيف ما سبق لي وذكرتكم انه الماء خاصو يكون عندنا كيغلي، يكون مطلع ديك البخار ديالو باش عم نحطو فيه الدجاج ديالنا. كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنعمروا الدجاجات ديالنا كاملين بنفس الطريقه، كنصوبوهم بنفس الطريقه ونرجعوا لكم منين يكون الماء ديالنا غلا. بعد ما عمرنا الدجاجات ديالنا كاملين كان عندنا الماء ديجا كيغلي وغلا مزيان. دابا غادي ناخذوهم غادي نديروهم في الكسكاس ديالنا وغادي نخليوهم ساعه يطيبوا على المهل ديالهم باش يطيبوا مزيان، ومن موراها نرجعوا لكم الطريقه النهائيه.
اخواتي من بعد ما طاب الدجاج ديالنا غادي نديروا له الزبده. كاين اللي كيدهنها ولكن باش ما نزيدوش حيت كيف ما لاحظتوا انه الدجاج طاب شي شويه مزيان. انا كندوب الزبده وعاد كنخويها من فوق منه، نحاول نخويها من فوق منه كامل باش كله يتدهن حيت ما كنبغيش ندهنها. كنزيد يعني كندير الزبده شويه بعيد. نحاول ندوبها على نار هادئه. بعد ما ذوبت الزبده ديالنا شوفوا على شكل كنشدوها كنحاولوا نقصوا كاع الجوانب ديال الدجاج باش يتحمر مزيان. هذيك اللي كتسيح كتهبط مزيان بحال تقيس لنا الجانب التحتاني ديال الدجاج. داكشي علاش حيت في الدين غادي نبقاو ندهنو هكذا كتجي بعدا سايحه مزيان. وكنحاولوا نطلقوا بالشيته البلايص اللي ما تقاسوش، كنحاولوا نوصلوا لهم الزبده ديالنا بهذه الطريقه. كناخذ هذيك كنحاولوا ندهنوا، واللي ما وصلاتلوش من تحت راه فاش غادي تزيد يدخل الفران ويسخن غادي تزيد تقيسوا الزبده وغادي توصلوا. كنحاولوا ندهنوا كاع الجوانب. وكندخلوهم للفران لمده 4 ساعات الا كان الفران مجهد، ولكن الا كان الفران قليل لمده نص ساعه وساعه كنقلبوهم باش يحاولوا يطيبوا من جميع الجوانب وموراها نرجعوا للشكل النهائي. سيداتي من بعد ما سالينا الطياب ديال الدجاج ديالنا وحمرناه في الفرن جا على هاد الطريقه هادي، جا ناشف باش ما كيجيش طالق الماء حيت فاش كيتبخر الدجاج كيجي طالق الماء. هذا كينشف في الفران وجا بصح المذاق رائع. نتمنى انكم توجدوه في ديوركم. بالنسبه للتزيين هذا الفرomage ساندويتش وكاشير ولا شاكولتري ولا اللي كان عندكم كتقطعوه بهاد المراشم هادو اللي بغى يقطع به التزيين فقط وصافي. والطبق ديالي هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى من الله انه يعجبكم، وما تنساوش تخليو ليا كومونتيرات زوينين ديالكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس وتخليو ليا شي لايك باش تحفزوني وباش تزيدوا بيا القدام. وشكرا بزاف لكاع المتابعين ديالي. وما تنساوش تخليو لي كومونتيرات ديالكم على قناتي فنون الطبخ والجمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتعالى، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.